امشي ورا الناجح تنجح. الجمله دي قالها يوسف الباز صاحب قناه المتوحد فكره امبارح في البث المباشر اللي عمله على قناته امبارح بالليل. طبعا يا يوسف بمسي عليك الاول يا حبيبي. الحاجه رقم 2 اللي انا عايز ان انا اوضحها من خلال الفيديو ده، او الرساله اللي انا عايز ان انا اوضحها من خلال الفيديو ده لاحد منشئين المحتوى وفي نفس الوقت للمشاهد اللي بيتفرج عليا، ان انت دايما لما تيجي تمشي ورا واحد ناجح دايما الناجح هتلاقيه ان هو بيزقك لطريق النجاح، ولو مشيت ورا واحد فاشل هتلاقيه دايما ان هو بيزقك لطريق الفشل، لان الناجح بيحب غيره ان هو ينجح والفاشل بيحب غيره ان هو يفشل. فخليها قاعده عندك كمشاهد او كصانع محتوى لسه مبتدئ على منصه اليوتيوب، ان انت لو مشيت ورا واحد ناجح دايما هتلاقي ان انت بتتحط على طريق النجاح، ولو مشيت ورا واحد فاشل هتلاقي دايما ان انت تتحط على طريق الفشل. ولكن خليني اقول لك هنا حاجه في الفيديو بتاع النهارده، ان كلمه امشي ورا الناجح تنجح انت لازم ان انت تستغلها بالطريقه المظبوطه، ولازم انك تستغلها بالطريقه الصحيحه، لان استغلالك ليها بالطريقه الخاطئه انت ممكن تعرض نفسك وممكن تعرض قناتك وممكن تعرض كل اللي انت بتعمله ان هو حرفيا يروح في الارض. طيب ازاي يا عم هشام الكلام ده؟ انا واحد من الناس وانا هدي المثال على نفسي، انا بتابع في المحتوى التعليمي عندي، بتابع قناه المتوحد فكره، بتابع قناه حسام عبد الله، بتابع قناه رؤيه للمعلومات، بتابع قناه علامه استفهام ايمن صفوت، وكل اللي انا ذكرتهم دول ليهم مني كامل الاحترام والتقدير. ولكن انا لما باجي اتابع الناس اللي في محتوايا انا بتابعهم لغرض ايه؟ بتابعهم لغرض ان هم بادئين اصلا قبل مني في المجال ده، رقم واحد. الحاجه رقم 2، ممكن انا ما يكونش عندي فكره فيديو، انا ببقى عايز اوقات كتير ان انا اصور بس انا ما عنديش فكره فيديو اعملها. اي واحد منشئ محتوى ممكن يجي عليه فتره ممكن ان هو ما يلاقيش افكار فيديوهات يعملها، وده اللي احنا كنا بنتكلم عليه في الفتره الاخيره، وهو تحليل المنافس. ان انت تحلل المنافس بتاعك وتشوف المنافس بتاعك الافكار اللي عنده، ومش عيب تماما انك تدخل على قناه واحد منهم وتاخد الفكره اللي هو عاملها بتاعت الفيديو. اقتباس الفكره مش اقتباس المحتوى، تفرق سما وارض بين ان انت تقتبس الفكره وبين انك تقتبس المحتوى ذات نفسه. يعني بمعنى اصح، انا لما بدخل على قناه احد منشئين المحتوى اللي انا ذكرتهم من شويه انا باخد فكره الفيديو لكن بعملها بنفسي، بعملها باسلوبي، بصورها بطريقتي، بصورها بطريقه مونتاجي المعينه اللي انا متعود عليها، بصورها في المكان اللي انا اصلا بصور فيه، ولما باجي ارفع الفيديو على منصه اليوتيوب او على قناتي على منصه اليوتيوب انا باخد الفيديو ده بعمل له الوصف بتاعه، بعمل له الكلمات المفتاحيه بتاعته، بعمل له فكره العنوان اللي انا عايز ان انا انزله بيها. لكن عمري في حياتي ما رحت عند احد منشئين المحتوى من دول اخدت العنوان بتاعه هو ولا اخدت الوصف بتاعه هو. مش عيب برضو ان انا اقتبس حاجه صغيره، ممكن مثلا كلمه من العنوان، اقتبس حاجه صغيره من الوصف، دي برضو مش عيب. لكن ما ينفعش ان انا ادخل على قناه واحد منهم اخد الوصف زي ما هو واروح حاطه على القناه عندي، دي اسمها قله ادب. لما اجي ادخل عند واحد منهم ما ينفعش ان انا اخد العنوان اللي هو عامله بنفس الطريقه اللي هو عاملها واجي انا اروح حاطه على الفيديو بتاعي، دي برضو اسمها قله ادب. لو انت واحد منشئ محتوى وبتعمل حاجه شبه كده فخليني اقول لك ان ده مش طريق نجاح اطلاقا. انت كده عايز انك تنجح ومش عيب انك تنجح اطلاقا، بالعكس ان انت تبقى عايز انك تحط نفسك على طريق النجاح دي مش حاجه عيب تماما. ولكن اشتغلها بذكاء، اشتغلها بمجهودك، اشتغلها بنفسك، اشتغلها بفكرتك، اشتغلها بطريقه تقديمك، اشتغلها بمونتاجك، ولكن مش ان انت تاخد كل حاجه بشكل تفصيلي وتحطها على قناتك، لان ده ما يعتبرش طريق من طرق النجاح اطلاقا. لو اقتبست فكره معينه خد الفكره طور عليها، حاول ان انت تقدم اقصى ما عندك فيها، وغير انك تقدم اقصى ما عندك فيها مش عايزك ان انت تعمل الفيديو كمان هو لا، عايزك تشوف هو نقصه ايه في الفيديو بتاعه، او بمعنى اصح ايه اللي هو ما اتكلمش فيه في الفيديو بتاعه، او ايه اللي هو ما قدموش في الفيديو بتاعه، وتحاول ان انت كمان تقدمه في الفيديو بتاعك او تعمله في الفيديو بتاعك، او تشيل الحاجات اللي ملهاش لازمه وتضيف انت من عندك الحاجات اللي ليها لازمه طالما انت بتقدمها بنفسك وبتقدمها باسلوبك. وهو ده الصح، هو ده امشي ورا الناجح تنجح. طيب انت عايز تقول ايه برضه عن هشام من الكلام ده؟ عايز اقول ان انت واحد صانع محتوى على منصه اليوتيوب او بتمتلك قناه على منصه اليوتيوب، اليوتيوب بيدي لك كامل الاحقيه ان انت لو لقيت حد واخد المحتوى بتاعك او واخد الفيديو بتاعك زي ما هو، ليك كامل الحق ان انت تديله انذار بحقوق الطبع والنشر، ليك كامل الحق ان انت تديله انذار على العنوان اللي هو كاتبه، لو العنوان اللي هو كاتبه ده هو نفس العنوان بتاعك مش مغير فيه اي حاجه اطلاقا، ليك كامل الحق ان انت تديله انذار على الوصف اللي هو كاتبه لو الوصف اللي هو كاتبه واخده من قناتك كوبي بيست، نسخ ولصق. فعشان ما تأذيش نفسك وعشان ما تأذيش محتواك، لان انت واحد لسه بادئ على منصة اليوتيوب، انت بيبقى في حاجات كتيرة جدا انت مش فاهمها، بتبقى في حاجات كتيرة جدا تايهة عن دماغك، بتبقى في حاجات كتيرة جدا ممكن ان انت تعملها في قناتك تؤدي ان قناتك تتزال تماما وتتقفل تماما من على منصة اليوتيوب بسبب غلطة من اللي انا قلتها لك، ان انت تاخد الفيديو من حد، ان انت تاخد السكريبت بتاع حد، ان انت تاخد الوصف بتاع حد، ان انت تاخد العناوين بتاعت حد. كل ده
ممكن ان هو يعرضك ان قناتك تتزال لو في حاله ان منشئ المحتوى اللي اخدت منه الحاجه مؤذي. وهو كده مش هيبقى مؤذي، لا بالعكس، هو كده بيبقى خايف على تعبه، وبيبقى خايف على مجهوده، وبيبقى خايف على شغله اللي هو بيعمله واللي هو بيقدمه. لان مش صح اطلاقا لما يكون واحد تعبان على شغله وتعبان على محتواه وتعبان على اللي هو بيقدمه، وطالع عينه وعينه حرفيا متبهدله من ان هو قاعد قدام الكمبيوتر وقاعد قدام شاشات الكمبيوتر وبيمنتج لك فيديو وبيجي يرفع لك الفيديو وانت تيجي تروح واخده بكل سهوله كده، لا وتاخده من غير اصلا ما تغير عليه ولا في وصف ولا في عناوين ولا حتى في كلمات مفتاحيه ولا كلفت نفسك اساسا انك تتعب. فهنا الحته دي كمنشئ محتوى انت لازم ان انت تاخد بالك منها كويس قوي، ما تحاولش ان انت تضيع تعبك. ولازم قبل ما تدخل على منصه اليوتيوب لازم انك تبقى فاهم الارشادات بتاعه المنصه، لازم تبقى فاهم يعني ايه ارشادات منتدى، لازم تبقى فاهم يعني ايه حقوق طبع ونشر، لازم تبقى فاهم يعني ايه اصلا منصه يوتيوب وخوارزميه منصه يوتيوب ماشيه ازاي، لازم انك تبقى فاهم ان في عوامل كتيره جدا للنجاح على منصه اليوتيوب. مش مجرد ان في واحد انت شايفه ناجح فانت هتوصل له ما بين يوم وليله. انت الناجح ده ما عرفتش هو وصل بايه، او بمعنى اصح ما عرفتش هو اخد وقت قد ايه على ما يوصل للي هو فيه. مش عيب انك تاخده قدوه، ده طبيعي. مش عيب انك تاخد الفكره، ده طبيعي. مش عيب انك تحاول انك تتعلم منه، ده طبيعي. انا منشئين المحتوى كلهم بلا استثناء اللي في نفس مجالي، وانا مش مكسوف ان انا اقول حاجه شبه كده، انا كلهم بتعلم منهم واحد واحد. من حسام عبد الله للمتوحد فكره لرؤيه للمعلومات لعلامه استفهام، كل دول احنا بنتعلم منهم، مفيش اي مشاكل خالص. لان محدش بدأ على منصه اليوتيوب فاهم كل حاجه. وانت مش عيب برضه انك تتعلم، مش عيب انك تكتسب خبرات، مش عيب انك تشوف المنافس بتاعك ايه اللي ناقصه في المحتوى بتاعه وتبدا انك تشتغل عليه. ان انت تلعب بمعنى اصح كده على نقطه ضعف المنافس، تشوف هو ضعيف في ايه وتحاول ان يبقى الضعف بتاعه ده مصدر قوه عندك انت في القناه بتاعتك، بحيث انك تطور من نفسك بشكل مستمر. كل الكلام ده طبيعي، وكل الكلام ده اي واحد منشئ محتوى بيعمله، سواء على فكره منشئين المحتوى دول كبار او منشئين المحتوى دول صغيرين. يعني ممكن ان انت تلاقي قناه كبيره مقتبسه حاجه من قناه صغيره، ده ما يعيبش القناه الصغيره ولا يعيب القناه الكبيره، طالما هو محطوط تحت كلمه الاقتباس مش محطوط تحت كلمه السرقه. فعشان ما تضيعش تعبك وعشان ما تضيعش مجهودك، حاول انك تعمل محتوى اصلي ومحتوى حصري بنسبه 100%. حاول انك لما تيجي تقدم حاجه على قناتك او تبدا انك تفتح قناتك، تخلي القناه بتاعتك دي اللي هي مشروعك بمعنى اصح. انت لما بتيجي بتبدا مشروع ليك بتبداه من الصفر، بعد كده بيبدا ان هو يكبر معاك واحده واحده، يطلع للدرجه الاولى، الدرجه الثانيه، الدرجه الثالثه، لغايه لما يبقى حاجه شهيره جدا، ويبدا ان هو يبقى يزدهر قدام الناس والناس تعرفه وتروج للمنتج بتاعك بشكل مظبوط. هتبدا بعد كده انك تجلب الجمهور، وكل الناس هتبقى عارفاك، وكل الناس هتبقى واثقه في اللي انت بتقوله. لكن لما تسرق محتوى حد، صدقني انت كده مفيش اي حد بيثق فيك، بل بالعكس ممكن جمهور الشخص التاني يجي يهاجمك انت، وانت كده هتبقى حرفيا ما استفدتش اي حاجه اطلاقا. اللهم بلغت اللهم فاشهد. وخليني اقول لك على حاجه في نهايه الفيديو، ان انت كواحد منشئ محتوى على منصه اليوتيوب انت تقدر انك تبدا من الصفر زي ما اي حد بدا من الصفر، ده ما يعيبكش. اللي عندهم دلوقتي مليون مشترك ما يتخيروش عنك انت اي حاجه، اللي عندهم دلوقتي مليون مشترك بداوا زي وزيك، بداوها من الصفر. اللي عندهم دلوقتي مليون مشترك ما لجاوش ان هم يروحوا لمنشئين محتوى تانيين وياخدوا المحتوى بتاعهم هو ويحطوه على قنواتهم، لان هم لو عملوا كده في البدايه ما كانوش وصلوا حرفيا للمليون مشترك دلوقتي. فاللي انت بتعمله حاول ان ده يبقى ملك ليك وحصري ليك، وتبقى انت مميز نفسك زي ما قلت في الفيديو بتاع قبل كده بالشخصيه بتاعتك، لان الشخصيه بتاعتك عليها عامل كبيره جدا في نجاحك على منصه اليوتيوب. سلام.